تفكرت كيف سيكون حالي إن أصبحت فوجدتني بلا بصر. كيف هي تلك الخطوات البسيطة التي كانت تأخذني من فراشي حيث أريد دون عناء أو مجهود. كيف ألوان الثياب التي أختار منها أجملها وأقومها. كيف أنواع الطعام. كيف هي تلك المشية الهادئة الرزينة. كيف عملي. كيف أطفالي وهم يكبرون. كيف هو الفرق بين الليل والنهار. يا أمي، ما شكل السماء وما الضياء وما القمر. بجمالها تتحدثون ولا أرى منها أثر. هل هذه الدنيا ظلام في ظلام مستمر؟ يا أمي، مدي لي يديك عسى يزايلني الضجر. أمشي أخاف تعثرا وسط النهار أو السحر. لا أهتدي في السير إن طال الطريق وإن قصر. أمي، أمشي أحاذر أن يصادفني إن أخطو خطوة. والأرض عندي أستوي منها البسائط والحفر. عكازتي هي ناظري، هل في جماد من نظر. يجري الصغار ويلعبون ويرتعون ولا ضرر. وأنا ضرير قاعد في عقر دار مستقر. الله يلطف بي ويصرف ما أقاسي من كدر. نسأل الله العزيز القدير أن يربط على قلب كل ضرير وينزل عليه السكينة ويشرح صدره ويرزقه البصيرة.